غردايه، spécialement باش نتفرج l'USMA، وكما يقولوا ان شاء الله نهدوها المرحوم بن حموده. الجمهور هو الدافع، كما يقولوا اللاعب رقم 12. تسمى الجمهور كي يكون بالحماس هذاك ب la pression على l'adversaire تجيب résultat في الاخر، والحمد لله ال résultat تاع l'aller تسمى خدمت علينا. من بسعادة، الله بسعادة. بوسعادة، الله. الله يبارك. شحال داير في الفريق؟ داير 5 سوايع. راك مستريس؟ مازال، ودوك يبدا الماتش تولي حاجة أخرى باينة. ان شاء الله. إن شاء الله. ان شاء الله يربحوا 2-0. انا راني جاي من عين الصفراء ولاية نعامه، اني ضارب 1000 كيلو على جال باش نشوف الاتحاد، نبغيها من صغري و vive l'USMA. قداش نضت وجيت؟ كيفاش كانت الرحلة ديالك؟ شوف والله نضت قلعت من عين الصفراء على 7 تاع عشية البارح، على 7 تاع عشية، ولحقت هنايا للجزائر الصباح على 7 تاع الصباح، 12 ساعة طريق غير على جال l'USMA. الحمد لله، جينا لقينا الاجواء راهي كبيرة بزاف، ونتمناو ان شاء الله la coupe تقعد هنايا في الجزائر ان شاء الله. وحنا جينا من تيارت spécial باش نسيبورتو l'USMA، parce que ان شاء الله عندهم جمهور كبير، ان شاء الله يستاهلوا هذه ال championnat ان شاء الله. والله بكرنا على 5 تاع الصباح على جالها، وصلنا غير دروك، لقينا اجواء راهي مليحة بزاف، وان شاء الله تقعد ال championnat هنا يا خويا ان شاء الله، 2-0 ان شاء الله. ان شاء الله يا خويا مربوحه، رانا متفائلين باش زينا من ولاد جلات نحضروا الحفل الكبير هذا، وان شاء الله راه مربوحه. هادو بن حموده ان شاء الله، وحنا رانا جينا من ولاد جلال، جينا من ولاد جلال نتفرجوا الماتش، ان شاء الله مربوحه. من ولاد جلال درنا 6 سوايع، ما رقدتش من البارح، مازال انا ما رقدناش حتى الغدوه ان شاء الله. نهارين نهارين، ان شاء الله مربوحه ان شاء الله، normal كل شيء يجوز. الله يسلمك.